بسم الله الرحمن الرحيم. أصدقاء الصفحة، أخوكم في الله الدكتور حسن يحييكم. إذا حالة اليوم هو القمل أو البو عند الطيور. قبل أن تربي حيوان خاصة الطيور يجب أن تفكر جيدا في الأمراض التي تصيبه. من بين الأخطاء الشائعة أنه مربي العصافير، الطيور، الكناري وطائر الحسون يتخيلون أنه الطائر مريض بأمراض الجهاز الهضمي أو الجهاز التنفسي، لدرجة أنه الطائر يصبح قليل الحركة، يصبح غير نشيط، ينقص الأكل، ويتغاضون عن فكرة أساسية هي القمل. القمل هي طفيليات ماصة للدم، تصيب الطيور وتصيب العديد من الحيوانات، وتسبب لها أمراض كثيرة من بينها فقر الدم، وتؤدي في العديد من المرات حتى إلى الوفاة. ولاحظوا معنا كمية القمل التي وجدناها، كمية كبيرة جدا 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 لدى هذا الطائر. للوقاية والعلاج أول شيء هي النظافة ثم النظافة. يمكن حتى وضع مسابح صغيرة للطائر كي يستحم، وهناك مضادات للطفيليات عبارة عن بخاخات، عبارة عن مراهم، وعبارة عن تقطيرات تستعمل. لاحظوا معنا الكمية، ممكن تراها قليلة، ولكن هنا في هذا الفضاء الصغير جدا ممكن أن تجد حوالي 100 قملة، فما بالك ما هو متواجد على الطائر. إذن أنصحكم بالانتباه جيدا. تحياتي إليكم والسلام.